شو في؟ خوريو. شو بدي فيه؟ خوريو، وخوريو قبل النوم، وخوريو بعد النوم، ليكي أنجو. وخوريو على الترويقة، وخوريو خوريو خوريو. ما تنجلقي. شو بدي فيه؟ خلي يعملنا سحر. ليش مصبر؟ ليش مصبر هالتصبيرة هيك؟ خوريو. خلص بكفي بكفي. عم يعمل meditation بيكون. خلص تركيني بقى من هالقصة، خليني روح. صورني معه. ما بدي صورك معه. يا الله كثير بحبه، خوريو أنا كثير بحبك. لك هيدا فنص. كل المعجبين بيقولوا لي هيك. حياك عملنا سحر. خيال؟ عملنا سحر. انت ليش ما بتطلع لي الا لإلي؟ ليش ما بتروح تطلع بغير مناطق بتعمل سحر، بتلم العالم عليك؟ ايدك عني، ايدك عني. اسألك انت ليه بتحكي هيك؟ الصبية الحلوة شو بتريد؟ عملي سحر، عملي سحر من هالعين قبل هالعين. حياتي ما اطيبك ما اطيبك. سحر شو بده يعمل؟ اعظم ساحر بالعالم. ايوه انا رح اعمل لك سحر هلا. اترجاني زميلي ديفيد كوبرفيلد لحتى علمه اياه وغلب، ولكن ابدا. حبيبي صح له. قال ترجاه. رح اعمل لك سحر، رح تتفاجئي فيه. Please. جاهزة؟ ايه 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 اللي بدك اياه، اللي بدك اياه. ليه ما تجهزي؟ يخرب بيتك، مرة عملني ارنب وليه؟ يا خلاص انت انت وجهك نحس بيكون. تفضلي. كم مرة بنقول لك القطا يا ابني عم نكسر ازاز السيارات. شو بدنا فيه؟ نحن جاهزين للسحر. شو هو السحر؟ معك شيء سيولة؟ معك شيء مصاري؟ صراحة ماني حاملة سك، بس بلا معي 20 دولار. ما معي غيرها. ايه اعطيه 5، اعطيه 5، شو بدك بال20؟ يا خيي ما معي غيرها. اعطيه هيدي ال20 اعطيه، رح اخذها منك انا هلا. خلص شايفينها 20، حاج تمغط فيها. خلص انت ما اسالك، شايفتها اكيد. بدي اعذبك، بتزيح شوي يا ابني. زحت، ايه زحت، الحمد لله اللي زحت. اعطينا الشرشف. كثير محمسة. ايه محمسة، خليكي هلا. اوف شو حلو ليك. صار بده كوي هذا. مثل ما شايفه هلا خوريو اخذ منك ال 20 دولار. 20 دولار. منعلي الشرشف. ايه. وبلحظة معينة ايه رح تتفاجئي. إيه؟ لانه خوريو اعظم ساحر بالعالم. وراح يقدم لك منوطي. شو هذا؟ شو قدم؟ شو هذا؟ 20 دولار لك قد صاروا عباس؟ يا ويلي. هاي ال 20 تبعك. قد ايه صاروا هون؟ 400. 400 400 للصبية المهضومة. شو اسمك؟ لينا. لينا؟ عم بتكذبي، اسمك انجو. عم تكذبي علي؟ يخرب بيته طلع بيعرف. خدي ال 400 اللي خديهم عجلة هات لشوفهم. بس بعد في شيء ناقص. هاتي لشوفهم بس قبل، والله في شيء ناقص. شو؟ ال 20 دولار تبعيتك وين؟ ما بعرف. ايه مزبوط، وين هي؟ تيجي لعندي شوي؟ انا؟ لك روح عندي شوي. طارت دينتي لك. اي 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 اي. لا لا ما بصدق، لا. يخرب بيتك. ايدك؟ خذ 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 خذ. ولا الصبية ال 20 420. انا لليوم بكتفي. لا ما تكتفي، طول بالك، على دوري انت بتكتفي. رح اجرب التقي فيكم بصدفة ثانية. معلم تعال تعال، لا يا خوريو لحظة صغيرة ولو خلينا نتفاهم، زيحي هيك. خوريو وحياة اللي بتعزهم، طالما هيك هيك ظابطة معك اليوم، خذ خيي، خذ يا حبيبي، خذ هاي 200,000 وهي 300 دولار. هلا بيجوا 600 دولار و400,000. اعطيته كل معاشك؟ كله. ايه. شو؟ اكيد تزبط؟ شو؟ رح اعمل لك سحر بعد مش شايفه بحياتك. بدوبله. لانه الساحر خوريو اعظم ساحر بالعالم. طبعا. قل له. حط له 100 بحصة لكوبرفيلد. شفت؟ يلا روح روح. تحكي عليه. روح روح. المبلغ اللي اعطيتني اياه رح تتفاجئ شو رح يصير هلا. بعرف. جاهزين؟ بده يدوبل. هلا بنرجع نعطيه تبعولي، بلكي بنقبر الفقر اليوم. اكثر من double، شو بك؟ اعطيته 20 اعطاني 400 ورجع اعطاني 20. وينك انت؟ شو عصيت؟ شوفي وينه؟ اختفى خوريو. وينه؟ ليش شو صار؟ هذا هو السحر. شو هذا هو السحر؟ بياخذ مصاري وبيختفي. بيختفي؟ نعم. هلا وينه؟ هلا هو وينه؟ بتاهيتي. بتاهيتي؟ وانت ليه مالك لاحقة على تاهيتي؟ عم تعمل لي لك يا لك عمى بقلبك، العمى بقلبك، عمى. قربوا لها، قربوا لها، قرب لها، قرب يخرب بيتكم، قرب قرب العمى بقلبك، بدك تسحري انت كمان، بدك تنسحري، قرب.